السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي امن ناجحه، اقتراح جديد ان شاء الله على القناه. اليوم شاركت معكم غديوه فاعله تاركه. حضرت طنجيه مراكشيه، طنجيه على حقها وطريقها، ولكن حضرناها غير في الكوكوط. كتجي غزاله غزاله جديده بزاف بنينه، المهم ما تشبعوش منها. جربوها على حسابي، بحال وانكم مشيتوا لمراكش وكليتوها تماك. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. بسم الله، على بركه الله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجوا واحد الكميه ديال اللحم. الكميه كتبقى على حسابكم، وحتى النوعيه يعني على حسابكم. انا خديت هنا تقريبا واحد الكيلو ديال اللحم ديال البقري، خصوصا هذيك الطروفه ديال الملج. الا كان عندكم طروفه ديال الملج راهم كيجيو بزاف في هذا، يعني في الطنجيه معروفه هذه المساله. الا كان عندكم ديال يعني ديال غنمي ديال اي حاجه، المهم تقدروا ديروا بها الطنجيه وتطلع لكم معلكه وبنينه وغزاله بزاف بزاف. المهم جربوها على حسابي، والا جربتوها طبعا ما تنساوش تكتبوا لي في التعليق بان راها جاتكم بنينه. كيف ما ديما وكيف ما كنقول لكم. المهم هاد الطنجيه اللي معروف عليها التوابل ما كيكونوش فيها، يعني العطريه داكشي ديال العطور ما كيكونش فيها نهائيا. اللي كنستعملوا فيها واحد المكونات اللي بسيطه، ولكن كتجي صراحه الله بنينه بزاف. احتاجيت الكمون اللي كيكون حبوب، خديت منه معلقه صغيره هكا، حكيتها ما بين يدي غير شويه، ماشي ضروري يعني حتى كانه كيتفتت، غير شويه كيطلق ديك الريحه ديالو. غادي نضيف عليهم القزبر حبوب، يعني كيف ما كتشوفوا القزبر يابس. خديت منه 2 ديال المعالق. المهم هاد المقادير اللي كنعطيكم على حساب هاد الكيلو ديال اللحم. الا درتو كتر تقدروا تزيدوا شويه في هاد المقادير ديال هاد التوابل. احتاجيت لهنا لواحد 4 ديال الضروس ديال الثوم، غسلتهم مزيان، راني غسلتهم مزيان بالقشره ديالهم، ما حيدش ليهم القشره، وحطيتهم 4 بالضبط. واحتاجيت لواحد نص حامضه مصيره، ولا الحامض المخلل ولا المرقد، المهم نص حامضه. عفوا. وغادي نضيف عليهم زيت الزيتون، هنا شويه ديال الزيت كنديرو بزياده. احتاجيت واحد نص كاس، المهم اي كاس عندكم عبروا به، خذوا من نص ديال الكاس. غادي نخلي لكم في صندوق الوصف بالضبط بالملي شحال درت ديال الزيت. وغادي نضيف عليهم واحد الساشيه ديال الزعفران الشعره. هاد الساشيه بالنسبه للبنات اللي هنايا كنحاول نوريكم الساشيه، الا بغيتو تاخذوا. انا خديته من سوبر ديال الدي راه كاين موجود. المهم لقيتو انا في الدي، غير هو هذا ما كيكونش ديك الشعيرات، وانما كيكونوا دوك الشعيرات مطحونين. المهم راه هو مكتوب عليه الزعفران الحر. كيف ما شفتوا، من بعد ما ضفت هاد المكونات غادي ندير القياس ديالي ديال الملحه. المهم على حساب درت تقريبا واحد نص معلقه صغيره ديال الملحه. المهم غتراعيو بالنسبه للملحه، غتراعيو الحامض المرقد راه كيكون اصلا مالح. اللي حاجه اللي مانكا هنايا يعني في هاد الطنجيه اللي ما كايناش واللي خصها دار، يعني اللي كدار نورمالمون في الطنجيه الاصليه ضروري كيديروها، هي واحد المعلقه ديال السمن. ما عنديش السمن، واللي عندها السمن دير واحد المعلقه ديال السمن صافي. الطنجيه ديالنا راهي هذا هو قوامها، يعني ما كيزيدوش عليها حتى شي حاجه. كيف ما شفتوا ضفت نص كاس ديال الماء في هاد الكيلو ديال اللحم، درت غير نص كاس ديال الماء. حاولت نحرك غير بالطنجره هكا باش ديك التوابل، يعني ديك اللحم كياخذ ليا من ديك التوابل. كيف ما شفتوا حركته غير بالطنجره صافيت، ودرتو على البوطه. في الاول على نار كانت شويه يعني مجهده، بدات كتصفر ليا الكوكوط. وهاني حاولت نبين لكم بانني الكوكوط يعني قللتها لاقصى حد، غير ما بانش لكم العافيه، ما بانش لكم البوطه مشعوله. كنبقى مره كان يعني كنحركها هكا بالكوكوط. دازت واحد ساعه ديال الوقت، المهم على حساب اللحم
اللي غادي تستعملوا. انا هنايا ساعه كانت كافيه بانه طاب ورجع هو هذاك. صافي كنحيدو الصفاره وكنشوفوا الكوكوط ديالنا كيف جات. يا سلام، بعد اصلا كتطلع واحد الريحه لذيذه غير كتحلي الطنجره. كتشمي ريحه جامع الفناء. كتفكري مراكش. المهم صراحه راه واخا ما درناهاش في هذيك الطنجيه ديالها، درناها غير في الكوكوط، المذاق ديالها كيجي غزال بزاف. المهم هذه وجبه خفيفه ظريفه الا بغيتو تحضروها، راها كتجي بنينه وميم طو دغيا كتوجد. يعني ساعات لما كان انت درتي طنجيه ودرتي غداك ورافقيه بشلاضه ولا رافقيه باي حاجه، المهم كيجي غزال بزاف. حتى الناس اللي ما عزيزش عليهم التوابل بزاف، هذه راها وجبه مناسبه بلا عطور، يعني بلا توابل بلا حتى شي حاجه. المهم كيف ما كتشوفوا الكوكوط ديالي ما كتكونش تحرقت، ما كتكونش تلصقت، ما كتكون حتى شي حاجه. كنهز داك الدغيميره حتى هي. المهم ما عندكم تنساو ديك القشور ديال الثوم، حيدوا داك القشيرات لان كيكونوا تحلوا، حيدوهم صافي. وكتاخذوا داك الدغيميره ديالكم كيف ما كتشوفوا كتكون الدغيميره وكيكون الزيت. يعني هذه هي لاصوص اللي معروفه في الطنجيه، كتكون الزيت والدغيميره. يا سلام، غزاله بزاف ورائعه وتستحق انها تجرب، علاش لا. المهم جربوها، غير جربوها على حسابي، ما غاديش تندموا نهائيا. يلا اللي مازال ما دارش الغداء تنوض دير هاد الطنجيه راها رائعه. المهم هذه هي الطنجيه ديالنا كيف ما كتشوفوها. مهم ما نبقاش نقول لكم عليها بزاف لانها صراحه شهاتني انا. شهاتني وانا كنطيبها وانا كنحطها في التبصيل. المهم داكشي كيشهي. الفيديو ديالي هو هذا، ديما كنقولها لكم. حتى الطنيجيه هي هذه. المهم راه معلكه وبنينه وهي هذيك. غير حاجه وحده ما تنساونيش من لي لايك والاشتراك طبعا كيف ما ديما، وخليوا لي في التعاليق كيف جاكم هذا الخير. بالصحه والراحه للناس اللي غادي يجربوها مسبقا، وتهلاو في راسكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. مع السلامه وباي باي.